لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. كي دايرين نتوما مزيان؟ هانيه بخير، صباحكم مبروك. اليوم ان شاء الله الحد غنطلعوا نصوروا خوتي باذن الله، وكنشكركم بزاف على لي لايك وعلى لي ابوني اللي شاركتوا معنا هذه السيمانه هذه، كان تفاعل كبير. وما نساوش تعاونوا خوكم وتشاركوا معنا باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. حنا دابا ان شاء الله غنطلعوا نصوروا لخوتي احسن فيديو، احسن ما كاين في السوق. واحد السلام عليكم خوتي، هانيه كي دايرين مزيان؟ ما كتشوفوا هذا هو السوق المكناس، اللهم بارك. السلعه موجوده، حتى الشاري موجود اليوم. وبالنسبه للطائر خصونا خوتي راه كاينه شي حاجه ناضيه اليوم غنصورها لكم. تابعوا معنا خوتي، حنا صبحنا على المقنيه، اللهم بارك. ما كتشوفوا معنا المهاجره، الله يدير الخير اخوتي. السلعه راه مليحه. تحياتي اخوتي الناس الجزائر اللي كيتبعونا، ومرحبا اخوتي من المغاربه من طنجه حتى للكويره. تحياتي لكم بزاف. كما كتشوفوا معنا المقنينه نتوما كتشوفوا، اللهم بارك، راه مزونه واكله الزوان تبارك الله. واللي بغى شي حاجه مرحبا، هبطوا عندنا المكناس و100 الف مرحبا بكم، وكنرحبوا بكم في السوق ديالنا. انا نسولوا الثمن اخوتي، شحال واصله هاد الفريخه هادي؟ شحال واصله اخويا الخير هاد؟ 40 درهم اخويا. 40 درهم تبارك الله، الله يدير الخير. واللي بغى شي حاجه مرحبا يتصل بيا، انا نهار الحد نجيبوه للصديق الصديق يشري منه ويتعامل معاه. شحال كيبقاو النتيوات؟ 20 درهم. 20 درهم النتيوه، وتذكر 40 درهم اخوت. شوفوا اللهم بارك، سلعه زينه. ومرحبا بكم معنا في مكناس اخوتي، و100 الف مرحبا. انا اخوتي الخير راه موجود، اللهم بارك. كما كتشوفوا المهاجره، مرحبا بكم عندنا في مكناس. اللي بغى شي حاجه مرحبا، الناس د كازا مرحبا، و100 الف مرحبا. وانتم الخوت راه المقنين غير 40 درهم اليوم، والخير موجود. يعني الخوت اللي تيربيو في السلاكه اللي بغى يتولع معنا مرحبا، نتو 400 وتذكر 40 درهم. الله يسترك. انا اخوتي اليوم راه كاينين المواليع تبارك الله في مكناس، السوق راه عامر. ومرحبا بكم عندنا اخوتي في مكناس، السلعه مليحه. وشحال هذا الخير با كيبقى؟ واو باش ما كان حنا باش ما كان هذا هو اللي كاين. قال لكم اخوتي مرحبا بكم. راه ما كيبيعش الزبناء بثمن، يعني مزيان راه تيتعامل تيدير كل شيء. شحال اخويا هاد المقاينين هادي؟ قاينين شحال؟ التذكر كيبقى عندنا ب 60 درهم، يعني كتبدا التذكر وما كتحلبش على شي حاجه اخرى. هذا هو اللي كاين. مرحبا اخوت، اللي بغى شي حاجه يجي عنده اخوتي. قال لكم الكيار 60 درهم، والنيلو شحال؟ النيلو كيبقى غير ب 20 درهم. النيلو 20 درهم اخوتي. انا هو طائر الحسون التفاحي، هذا هو التفاحي اخوت. والعصفور شحال اخويا كيبقى؟ حتى هو غير ب 20. انا اخوتي كنار ماروكان 20 درهم حتى هو. مرحبا. واللي بغى شي حاجه مرحبا. هذا النيو طائر مهاجر. هذا طائر مهاجر ابا. شحال هذا الخير هذا؟ هذا الشياطين الطيور. هادو شياطين الطيور، اللهم بارك. شحال كيبقى هذا الخير هذا؟ 30 درهم اخوتي. واللي بغى شي حاجه مرحبا يجي عندنا. راه القضيه تخلطات، ولكن الانسان خصو معاه يعرف مع من يتعامل مع الانسان على الدوام، ماشي نهار وقطع. تعاملوا مع السيد، الله يسترك، راه حنا كنعرفوه وصايقين فيه. تعاملوا معاه وابونيوه. السلام عليكم. السلام عليكم. نتوما الخوت، هذا راه الاخ، هذا هو مولنا، الله يعمرها دار تيتعامل مع بنادم. بنادم الا بغى يتولع كيجيب بنادم 400 ريال تيولعو، تيعطيه فريخ يتموسق عليه وتياكلوا الزوان عاد كيجيبوهم من السوق، ماشي من الصياده يعني السوق. الله يعمرها دار. والعا وما كياكل الزوان. والعا وما تياكلوا الزوان اخوتي قدامكم. ومرحبا بكم. غنعطيهم طاسه الماء يهبطوا يشربوا نيشان. العاد ما كاينش عاد غادي يبقاو يتعطلوا يعرفوا الماء. ها انت. انا اخويا مرحبا بكم اخوتي. واللي بغى شي حاجه مرحبا. مرحبا 100 الف مرحبا بكم اخوتي. مرحبا بكم عندنا في مكناس، وهذا راه مولنا كيشكركم بزاف خوتي. احنا تلاقينا مع خونا حميد مولوح تبارك الله، كل حد كيهبط للسوق. اليوم راه جابكم شي حاجه ناضيه، اليوم بغينا نهيبوا على الخوت شي شويه. ورينا خويا حميد المهم الهيابه خفيفه، ماشي ديك الهيابه. مرحبا. ورينا خويا عام السيدي وكذا. اللهم بارك. السمك شحال اخويا هذا الخير؟ بخير اخويا، دايرين تروامل الوحده. تروامل الوحيده كيتي جويزه 60 درهم. 60 درهم. انا اخوتي الولاعه هي لا واش تزيد المكله بلا فرطرايه. لا انا اخوتي الماكله ديالهم لا بوش على والو خوت. هذه هي الماكله تاع الحوت اللي بغى ان شاء الله في الحويجات نتاعو. خويا حميد راه مولع تيدير كل شيء، الله يبارك. خويا اشرف كنتلاقاو يوميا انا وياه في المارشي ديال الخضره مع خوكم
خويا عبد الوهاب الرجوله سي محمد راه يوميا نتلاقاو انا وياه وهي واحد من رجال سيدي هما خوتي. الله يسترك. مرحبا بكم عندنا في مكان عز راه الرجال اخويا. ماشي كلمه للخوت اللي غادي نقول اسمحوا لنا خوتي راه مره ولينا تنبانوا تحطنا. علاش الازمه الطياريه وقعت لنا فهمتوني اخوتي. كيفاش يلاه مره اخرى ان شاء الله ونتباشروا وربي راه حاني الكاين. خياتي سالي خوتي البابا ويرحمك مولكم. اللهم بارك الناس مريض هذا انا الخوت اليوم المهاجر كيلو بنيه الخو. مرحبا مرحبا بكم اخوتي كلمه اخويا البابا كلمه الله يخلي لكم من امنا ربي والمقانع. واحد خويا موالاه اللهم بارك من موالي اخوتي الكراس يا ربي المقلين كيزونها كيف ما كتشوفوا راه هو الزوان كيزون هاد المقينات هادو هما عاد كيجيبهم من السوق هما راه عنده واحد السلعه هنايا ولذلك راه باع اخوتي بقات ليه شي بركه. ومرحبا بكم عندنا في مكناس اخوتي. شحال كيبقاو الثمن ديال هادو اخويا؟ 70 درهم 70 درهم هادو مزونين ياك. وكاين الخلاوه 40 درهم والخلاوه اخوتي 40 درهم. هادو نتيواش بشحال؟ 20 درهم نتيوا اخوتي. اليوم راه الخير موجود. مرحبا بكم عندنا في مكناس اخوتي. خلي لنا النميره اخويا السيو. جاي اتصل. خلي لنا النميره اخويا 06 94 94 95 96 46 46 53 53. انا اخوتي سعيد المكناس. مرحبا بكم اخوتي اللهم بارك السلعه موجوده اليوم الله يدير الخير. انا المقنين الله يبارك مهاجره كلشي موجود. مرحبا بكم اخوتي عندنا في مكناس كما كتشوفوا المقنين الاخرى مولع تبارك الله داير لهم شجينه مزيانه الله فيهم. واللي بغى شي حاجه مرحبا اخوتي. شحال الثمن ديالها اخويا؟ 70 درهم. اللي بغى شي حاجه مرحبا اخوتي راه مزونه ها هو الزوان في السلاكه. اللي بغى شي حاجه مرحبا اخوتي جابط عندنا كاين حتى الكنار هما هادو ديالك ابار هادو. شحال اخويا تباعت هاد الزويجه هادي؟ شحال تباعت هاد الزويجه؟ هادي 7000 ريال. انتم اخوتي راه حدا مول الماطر العساس راه تيحط ديما هنا. واش حاجه مرحبا يزيد ان شاء الله فيها اخوتي دير معاها المزيان. مرحبا حتى تجيب لنا السلعه ونصورها. لا ما تنهبطش للسوق انا قال لكم السلعه ما تيهبطاش للسوق. خلي لهم مرحبا. النميره اخويا شحال؟ 06 18 34 91 55. خويا راه مولود تيربي المقنين تيربي الكنار تيربي كلشي. مرحبا. واللي بغى شي حاجه مرحبا راه قال لكم عنده المقنين حتى ديال العش. مرحبا بكم اخوتي عندنا في مكناس المهاجره 40 درهم اخوتي. هذا راه كيقول 70 درهم لحقاش مزونه. فوالا اخوتي السوق راه عامر تبارك الله. ومرحبا بكم عندنا في مكناس السلعه موجوده ها هما اخوتي المستلزمات نتاع الطيور. هادو السيباراسيون راه وصلوا 200 درهم القفز. راه قلت لكم غادي يتزادوا في الفيديوهات الاولين واش هذا العام هذا كلشي تزاد الله يدير الخير. راه دابا السيباراسيون واصله 200 درهم ها هما اللوازم تاع الطيور. وهذا هو بوست الصحراوي اللي بغا يجي عنده مرحبا و100,000. انا اخوت الناس المواليد البيروش اخوتي اللهم بارك. اليوم راه السلعه رخيصه. شحال داير هذا الخير هذا اخويا؟ شحال؟ 50 درهم اخو. مرحبا 50 درهم اخوتي. حاجه ناضيه اللي بغى شي حاجه مرحبا. او راه غيخلي لنا النميره ان شاء الله. وهذه الزويجه اخويا شحال كتبقى هذه؟ شحال هذه الزويجه؟ شحال اخويا الزويجه؟ 1000 درهم. اللهم بارك. شنو اخويا هذا؟ شنو هذا؟ هذاك اخويا هذه ساتيني. ساتيني. هذاك ذكر بورتور. هذا اخوتي ساتيني وهذا بورتور 1000 درهم الخوت. اللهم بارك. راه عنده شي حاجه ناضيه اللي بغا مرحبا. لا زيد راه كيبان كلشي كيبان. اللي بغاها مرحبا الخوت 100,000 مرحبا. اليوم راه السوق مكناس منور اللهم بارك. شحال كيبقى هذا البيروشه اخويا السي محمد؟ شحال هذا البيروشه؟ هادو جويجات ولا كره؟ 60 درهم كاين الالبينو كاين الكريمينو. كاين الالبينو كاين الكريمينو. شي حاجه مدرسيه راه كاين. مرحبا. شحال هادو اخويا؟ قلتي 70 درهم 60 درهم. مرحبا. هاد الكوينارات هادو حبيب مولع معنا حتى بالحميمات اليوم اخويا. انا خوتها الناس الحميميه. انا اخوتي مرحبا. راه قال لكم عنده الكابيتشو اخوتي 3 بياس. شحال اخويا هاد العنابرات هادو؟ اخويا 2400. 2400 اخوتي. هاد الزويجه هادي راه تيقول العنابر 60 درهم. اللهم بارك. وهادو اخويا هادي جوج هاد الميساجير بشحال؟ 2400. اللي بغى يتولع اخوتي اللهم بارك. شدنا البياسه وريها لنا اخويا ديال الميساجير
مرحبا. انا الخوت اللي بغى يتولع مرحبا. خونا راه مولود تبارك الله. انا البياس النقي، بياس النقي الخوت. هو غيخلي لكم النميره، واللي بغى شي حاجه مرحبا. شحال النميره اخويا الحبيب؟ 06 35 35 60 31 14. 31 14. واللي بغى شي حاجه دريساج ولا شي لعيبه مرحبا خوتي. خونا راه مولود تبارك الله. الله يستر. خويا هذا الحبيب راه ديما تيبان معايا وديما تيجيب سليعه نقيقيه. شحال هاد البيروش اخويا؟ ديال الدار اخويا. شحال اخويا الخير هذا؟ خويا هادو شنابر يلا قربوا يجدوا. هادو شنيبرات يلاه قربوا يوجدوا. شحال اخويا؟ 65 اخويا. 65 درهم. اللهم بارك. كاين اللي مدريسين هنايا؟ كاين اخويا اللي بغى كاين. في الدار اللي بغى شي كاين. مرحبا. وهاد الجويجه بشحال كتبقى؟ 140 درهم. 100 شحال؟ 140 درهم. 140 درهم. مرحبا. مرحبا اخويا. مرحبا. شحال الثمن اخويا الحبيب؟ 140 درهم. والنيميرو التليفون؟ 06 19 22 74 62 اخويا. 62. مرحبا اخوتي. هذا راه خونا وحبيب وعزيز عليا. ابونا وحده. العاز العاز خوتي. انا اخوتي الناس المواليه ديال لي زانسبارابل. هذا راه جويجه انا ديال جويجه اخويا. شحال اخويا كتبقى هاد الجويجه؟ سبات اخويا. الله يسخر المولاها. هاد البياسات اخويا اللهم بارك. بشحال هاد الريد اخويا؟ الريد 600 درهم اخوتي الجوجه. موزايك شابو شحال؟ حتى هو 600 درهم. واه والكلوستر 700. مرحبا اخوتي. واللي بغى شي حاجه مرحبا. هذا راه خويا وعزيز عليا. وراه كما كتشوفوا تبارك الله مسجينا راه باين داكشي نقيقي. واللي بغى شي حاجه مرحبا. مرحبا بكم اخوتي عندنا في مكناس. واللي بغى اخوتي اتصل بيا نهار الحد نلاقيه به ان شاء الله. السلام عليكم اخوت. انا الناس الموالين الناس اللي كتربي الهامستر اللي بغى شي حاجه مرحبا. هما واحد الوليدات. شحال الواحد اخويا؟ 40 درهم. 40 درهم. مرحبا. تخلي لهم النميره اخويا. شحال اخويا النميره ديالك؟ 06 79 51 64 17. مرحبا اخوتي. هذا هو الصديق. هذا وليداته تبارك الله. الله يسخر فيهم. دابا راكم تبانوا معنا في اليوتيوب. قولوا شي هضره. شنو تقولوا العز. مرحبا خوت. بالنسبه للدراري اللي كيربيو لو شيان حاشاكم الكلاب، راه كاين با الصحراوي كيبيع المستلزمات كامله نتاعهم. يعني عنده الماكله نتاعهم، عنده السماطين تاع السدر، عنده لي ماسكه كما كتشوفوا. كاين الانواع بالنسبه باش الكلب ما يعدش، باش تبقى غادي به في المدينه ومأمن ومرتاح، ما تخافش ان هادي شي واحد. المهم مرحبا بكم عندنا في مكناس. هذا السوق مكناس اخوتي. اللي بغى شي حاجه مرحبا. والصحراوي راه كيبيع كاع المستلزمات نتاع المشاش نتاع الكلاب نتاع كلشي ديال الفراغ. انا اخوتي مرحبا يا شباب. مرحبا. المستلزمات نتاع الحيوانات اخوتي راه كيبيع الصديق كامله. تشوفوا معايا. هذا هو السيكاله نتاع الخطيطات. هذا نتاع الكليبات. هذه زريعه بيضاء خرطال. بالنسبه للكالوب بسيط هذه الماكله ديال الكالوب بارابل. اللهم بارك. هذا اخوت الساشيات الحاجه وثمنها راه كاين 40 درهم 30 درهم. خوتي شي حاجه ناضيه اليوم اللهم بارك. واحد الزويجه ديال الزبره هنايا. كاين هاد الزويجه. شنو سميتها الطائره اخويا؟ لي جولدن فينيش. شحال كتبقى اخويا الزويجه ديال هادو؟ 650 واخرين 650. وهذوك الاخرين 2600 الزبره. مرحبا. وانا خوتي راه عنده سليعه ناضيه اللهم بارك. الطائر راه لقيتو غير عنده هو بوحدو في السوق، وراه بانوا لي رقيقين ومزيانين. اللي بغى يخدم بهم ولا اللي بغى يتولع اخوتي. بالنسبه للناس ديال الديكور مرحبا و100 الف. مرحبا. شحال اخويا النميره ديالك؟ 06 19 25 63 83. انتم اخوتي اللي بغاهم يتصلوا به مرحبا و100 الف. مرحبا. راس ليها ناضيه كما كتشوفوا معايا اللهم بارك. ومرحبا بكم اخوتي. الناس الموالين الناس الزبره اخوتي. مرحبا. ها الزبره شي حاجه ناضيه اللهم بارك. سلعه نقيقيه. مرحبا بكم عندنا في مكناس اخوتي. راه السلعه اكوكو تبارك الله والشاري كاين. السلعه موجوده ما كتسالش السلعه دي. مرحبا بالناس د كازا. شحال اخويا الثمن ديالو؟ 120 درهم الجوجه. 120 درهم الجوجه اخوت. شحال اخويا النميره ديالك؟ 06 94 83 43. مرحبا اخويا ومثال. مرحبا. هانتوما اخوتي النميره ديالو. الصادق راه الله يعمر هذا. مرحبا.
انا خوتي راه اكبر مولود ما يمكناش. اللهم بارك. راه الناس موالي عندهم سلعه نقيه. اللي بغى شي حاجه مرحبا يتصل بهم. مرحبا 100,000 مرحبا بك. الحداد اللهم بارك. الناس الموالين، الناس المقرين اخوتي والحسون المهاجر. الحداد اللهم بارك. هذا البوح الفاسي. شحال هذا الحداد اخويا؟ شحال هذا الحداد اخويا؟ 80 درهم. وهذا البوح الفاسي 2040. شحال هذا الحداد 80 درهم؟ اللهم بارك. هذا راه مدريسي اخوتي مليح، شي حاجه ناضيه مزونه ناضيه. مرحبا. هادو مقينات. شحال هادو مقينات هادو اخويا كيبقاو؟ 70 درهم المقنين. تا هما مزونين اخويا. راه عندهم مقينات ليها. اللهم بارك. اللي بغى شي حاجه مرحبا. مرحبا 100,000 مرحبا. دوك المقينات ديالك اخويا؟ مرحبا. مرحبا اخويا. شحال اخويا هاد المقينات هادو؟ اللهم بارك. شحال اخويا هذا؟ هذا اخويا 3000 ريال. اسمع هادو راه ولاد العش. ولاد العش. اسمع مرحبا. 800 درهم اللي بغى شي حاجه على الراس والعين. مرحبا اخويا. مرحبا على الراس. خونا راه عنده سلعه ناضيه. اللي بغى شي حاجه مرحبا اخوتي بك. راه شيري بالعكس. هادو جدور اخويا. هادو جدور. اللهم بارك. هادو 150. هادو مانعين. هادو ماشي مهاجر اخوتي. هادي ديال المغرب ديال البلاد. قال لكم 150 درهم. وهذيك الاخرى كتبقى 300 درهم. اللي بغى شي حاجه مرحبا. النمره ديال التليفون اخويا 06 12 79 62 99. مرحبا. اللي بغى شي لعيبه وكذا راه نريكلو معاه. اللي بغى شي مقينين ولا شي كنار ولا شي نسيوه مرحبا. ديال الكنار. مرحبا اخويا. مرحبا. راه كاين. تحيه من كناس. مرحبا. مرحبا اخونا تعابونا وعد خونا مسكين وبارطاجيو له. راه تيتعذب وتيدير لكم بياسات زويونه تيصور وتيدير حاجات زويونه. يستاهل الدعم ويستاهل البارطاج. خوتي انا موالي الناس ديال الديكور. الناس الموالين. هادو واحد التيجنات اورانج. شحال كيبقاو هادو اخويا الحبيب؟ 7000 ريال. هادي زويجه اورانج اخوتي. اللهم بارك. هادي هي زويجه الريسيسيف. شحال هذا الريسيسيف اخويا؟ 16000 اخوتي. تيقول 800 درهم. شي حاجه ناضيه. اللهم بارك. واللي بغى شي حاجه يجي نهار الحد مرحبا. واش نعرف هذا الصديق هذا ونلاقيكم به. مرحبا 100,000 مرحبا اخوتي. هذا كنار بيضاء الخوت. هذه زويجه كير قرا نتوى شابو. شوفوا اللهم بارك. شحال كيبقاو هاد الزويجه اخويا؟ هادو 11000 ريال اخوتي. 550 درهم. راه كاينه سلعه هنا. اللهم بارك. ها الاكاط اخوتي. شحال هاد الاكاط؟ اكاط 200 درهم اخوتي. المانيلوا 4000 ريال اخوتي. اللهم بارك. هذيك اخويا نتوى ديال الجاسبي. هذاك اخوتي راه واحد نتوى ديال الجاسبي تيقول 5000 ريال. وهذا الاورانج هذا اورانج 200 درهم. اللي بغى شي حاجه مرحبا الخوت. الصديق راه تنعرفو. كل سوق تيكون هنايا ومرحبا. انا خوتي هاد الديكور شي حاجه ناضيه. اللهم بارك. شحال اخويا كيبقاو هاد الزويجات د الفايو؟ فايو شحال؟ فايو 600 درهم الخوت. وشنو عندك اخويا اخر هنايا؟ الاكاط. شحال الاكاط اخويا؟ 250. مرحبا. شنو اخر عندك اخويا هنايا؟ كاين دوك سميتو موزايك شابو 300 درهم. مرحبا. شي حاجه اخرى كاين هذوك البلديين بشحال دايرين؟ البلديين هذوك 3000 ريال. هذوك 3000 ريال الواحد. هذوك اخوتي كما كتشوفوا الشابو بلديين. ها هو واحد اصفر هنايا وها هو واحد هنا كيقول اخوتي 150 درهم. اللي بغى شي حاجه مرحبا. ها هو يخلي لكم النميره. اللهم بارك. انا غاديروا شي حاجه ناضيه. واحد كروانه الخوت شي حاجه مليحه. نوار الفول. شحال كيبقى هذا الخير اخويا؟ كرت كالوبسات 400 درهم. 400. وهذا البيروش البينو 100 درهم اخوتي. وهذا الريد اخويا 5000 ريال الواحد. والاكاط جوجه. اكاط جوجه مرحبا 400 درهم. انا اخوتي شحال اخويا هادو؟ هادو 2800. هادو هي بلديين اخوت. اللي بغى شي حاجه مرحبا. راه غايخلي لنا النميره باذن الله. شنو هذا الديكور اخويا؟ اللهم بارك. كاين الكلوستر اخويا. بشحال الكلوستر؟ الكلوستر اخويا 700. 700 درهم الجوجه. مرحبا. الريسيسيف اخويا 800 درهم. 800 درهم الجوجه. وهذاك الساتيني بشحال؟
900 درهم الزوجه، هذيك جوجه الساتين اخوت، والاخر مولود تبارك الله اللهم بارك. وخويا النميره ديال التليفون ديالك 06 54 83 51 14. العز الله يجاوب عليك خوتي. حنا تلاقينا مع اصغر مولود في مكناس تبارك الله اللهم بارك. شحال كتبيع هاد الزبره هذه؟ 60 درهم الحبه. مرحبا الله يسترك، شكرا بزاف. هذا راه اصغر مولود في مكناس، اللي بغى شي حاجه مرحبا. وراه كيدري سيكالو بسيط والبيروش. وشنو تقول الناس ديال كازا؟ السلام عليكم اخوتي. انا اخوتي الناس المواليه الحداد تبارك الله، مرحبا بكم اخوتي. راه كلشي موجود في مكناس اليوم، الخير موجود. تيقول اخوتي 70 درهم للواحد، اللي بغى شي حاجه مرحبا. الخير موجود تبارك الله اللهم بارك. خوتي انا الكالو بسيط اللهم بارك، شي حاجه ناضيه دايره جويجه. بشحال كتبقى هاد الجويجه الوالد؟ ما كاينش مولا خويا، ما عرفتش شحال كيبيع هاد الجويجه. 12000 ريال الخوت اللهم بارك. راه سليعه زويونه، واحد البياسات الحمام اخوتي. كيقول 30 درهم هادو ياك؟ 30 درهم اخوتي الحبه، جوجه ب 60 درهم. ها الزبره هذا راه ديال العموم تبارك الله، راه كيجيب السلعه من كازا النضا. تحياتي لخوتي كازاوا ومرحبا بكم عندنا في مكناس. و100 ألف مرحبا. السوق راه عندنا مزيان. 50 درهم 50 درهم 60 درهم اخوتي. كيقول 60 درهم الزبره، الجوجه ب 2400. اللي بغى شي حاجه مرحبا يتصل بينا، حنا نربطوه مع مول السلعه. الماسي هذا الحمام الماسي اخوتي، هو اللهم بارك. شحال هاد الجويجه هادي؟ 25000 فرنك. 25000 فرنك. اسوق 25000 فرنك. مرحبا. النميره تخلي لهم النميره. مرحبا. هذا هو مول الزبره وعنده الحمام الماسي. شحال النميره الوالد؟ 06 63 67 51 33. مرحبا بكم اخوتي، واللي بغى شي حاجه يتصل به. هذا راه السلعه ديالو، الله يسخر له الله يعاون. اخوتي الموالاه اليوم حنا بالصدفه لقينا ذكر الله اللهم بارك لكم اخوتي. الجويجه 200 درهم الجوجه، انتم كما كتشوفوا راهم تبارك الله. والفرق فز ها هي جويجه وحده اخرى هنا، هذه نتيوه بيضاء، وهذه هي راه جويجه في اللون بحال كري رمادي. اللي بغى شي حاجه مرحبا اخوتي، عندنا المكناس ومرحبا بك. انا اخوتي الفايو شي حاجه مزيانه اللهم بارك. الله يسخر المولاها. شحال داير اخويا الخير هذا؟ خويا هادو 250 درهم الحبه. مرحبا. بالشابو كي عادي كيشابو بحال مرحبا. وهاد كلوستر اخويا شحال؟ الصفر اخويا كل واحد وثمنه. الصفر شحال كيبقى؟ الصفر 500. وداك نوار الفول؟ نوار الفول 600. وهذاك كري 500 تا هو 500. وهذاك الصفراء بجوجهم صفر هذا. صفر. مرحبا خوتي. اللي بغى شي حاجه مرحبا. خونا راه كل حد كيكون هنا حدا موالين الماطر، هما اللي كنت صورت لكم ديجا قبل. مرحبا بكم، اجيو عنده راه يتعامل معاكم وقولوا له خونا عبد هادي راه غيدير بوجهنا وجه الله. ومرحبا بكم اخوتي. 100000. انا اخوتي شي حاجه ناضيه اللهم بارك. موزايك هذا راه عند خويا جمال ود الحومه ديالي. شحال اخويا هاد الجوج هاد الموزايك؟ 500 درهم 500 درهم الكوبل. وهذوك الاخرين موزايك تا هما؟ كلشي موزايك هنا. مرحبا. 500 درهم الكوبل. هذوك راه مازال ما صفاوش اخوتي، باش كيبانوا بعود شويه. المهم باش تعرفوا ما واكلينش الكانطاكس. واخا قال لكم ما واكلينش الكانطاكس الخوت. وهذا الريد اخويا شحال كيبقاو؟ 600 درهم. هادو 600 درهم اخويا الكوبل. مرحبا. وهذا الشيء هذا اخويا شحال كيبقى الحبه؟ 200 درهم الحبه اخويا. 200 درهم. كاين الاكاط كاين الابيض كاين كلشي بحال بحال. مرحبا. هذا خويا جمال. مرحبا. النيميرو التليفون اخويا جمال 06 56 97 43 77. هذا خويا جمال الله يسخر له الله يعاونو الله يكمل عليه بالخير. واللي بغى شي حاجه مرحبا يتصل به. مرحبا بكم. انا خوت الفيروس اللهم بارك. السلعه موجوده اليوم في سوق المكناس تبارك الله. عامر بالمزيان. الشاري موجود، السلعه موجوده، كلشي خرج الفرا. كانت الشمس دابا راه كاين واحد الغيامه يعني غدوز ان شاء الله. خويا راه طرا بخير الحمد لله. شحال بخير اخويا؟ 200 درهم. انا خويا راه عندي سلعه وحده اخرى هنايا. السلعه راه موجوده، راه كيدير حتى الزبره. ها واحد الجوج ديال لي زانسبارابي هنايا.
حاجه ناضيه كتبقى 300 درهم هذه 300 درهم اخوتي هاد الجويجه. مرحبا اخوت 100,000 مرحبا اليجونس بارابل جويجه ب 300 درهم. انا اخوتي النميره ديالو شحال اخويا النميره 0634 18 44 8 98. انا اخوتي اللي بغى شي حاجه يتصل به الاخوان الاخوات مرحبا بكم عندنا في مكناس. السلعه راه موجوده كنار السلاكه كلشي مولع تبارك الله. اليوم السلعه راه موجوده. هذا كنار اخوتي تيقولوا البيض مرور الفول 200 درهم والعادي الخضر 150 درهم. السلعه راه موجوده تبارك الله ومرحبا بكم عندنا في مكناس. ها البيض اخوتي اللهم بارك. الناس اللي باغا تولع ها البيض مرحبا. ها المانيلوا خير موجود ومرحبا بكم اخوتي. الناس المواليه الغروسه الناس المواليه اخوتي الغرس موجود تبارك الله. شوفوا واش حاجه مرحبا ما كيبيع اخوتي من 10 دراهم حتى ل 20 درهم. ديال نهايه السوق اليوم راه صورنا لكم داكشي ناضي تبارك الله. وشكرا على المتابعه ديالكم وشكرا على الابونيات اللي شفتونا هذه السيمانه هذه. كنشكركم بزاف وتيرجع عليكم الله سبحانه وتعالى. السيمانه المجايه ان شاء الله غنديروا شي موضوع واعر على المقنين. تابعونا.